ذات يوم قامت المعلمة بتأنيب فتاة لأنها كانت ترتدي ثيابا طويلة، وعندما عادت الفتاة إلى المنزل لاحظت أمها حزنها الشديد فسألتها عن السبب، فأخبرتها بما فعلته المعلمة. ردت الأم بحكمة قائلة: أتطيعين المعلمة وتعصين الله تعالى؟ لا عليك بكلامها ولا تهتم بها. في اليوم التالي عندما شاهدت المعلمة التلميذة تلبس الثياب الطويلة مجددا، غضبت ووجهت لها كلمات قاسية أمام صديقاتها، فلم يكن من الفتاة إلا أن ردت عليها وهي تبكي وقالت: أطيعك أنت وأعصي الله تعالى؟ سأطيع الله سبحانه وتعالى حتى لو تم طردي من المدرسة، وأوصيك أنت أيضا أن ترتدي اللباس الطويل. تفاجأت المعلمة من ردة فعل الفتاة ووقفت صامتة أمامها، ثم طلبت منها أن تحضر أمها في اليوم التالي. وفي الصباح جاءت الأم وهي تفكر في الكلام القاسي الذي ستقوله للمعلمة، لكنها تفاجأت حين رأت المعلمة ترتدي لباسا طويلا وتقول لها: لقد علمتني ابنتك أعظم درس في حياتي، فتحية لك يا من زرعت في ابنتك حب الله تعالى ورسوله. لقد طلبت البارحة من الله تعالى أن يسامحني ويثبت قلبي على دينه ويغفر لي تقصيري. وهكذا كانت تلك الفتاة السبب في تغيير المعلمة ووضعها على طريق الصواب. فليكن هذا درسا لنا جميعا: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق،